جينا انا وكوثر اختي وجات معانا مريم ودخلنا، قالوا لنا حقا غديروا لها الفاصلة ديال الدم ديالها، قلنا لهم مرحبا نديروها، درنا لها الفاصلة ديال الدم، طلعنا للفوق الغرفة، قال حيدي حوايجك غتهبطي تولدي، هبطت السيدة هبطناها، فاش سولنا قالوا لنا باقا، فاش عاودنا سولنا قالوا لنا شوفوا الدريه راه الفوق، طلعنا على الدريه لقيناها دايرينها في القرعة، قال لك الدريه حقها مخنوقه، فاش طلعنا شفنا الدريه مخنوقه، هبطنا سولته قلت له دكتور الله يجازيك بخير واش اختي ميته ولا حيه غير قول لي، قال لي اجي بغيت نهضر معاكم في شي موضوع، قلت له مرحبا، هبطت انا واختي هضروا معانا قال لنا شوفوا غنحيدوا لها الرحم ديال الوالدة، قلت له علاش غتحيد لها الوالدة؟ ما عندهاش المرض، ما عندهاش ال cancer، التحاليل انا اللي مشيت معاها ودرتهم، نوريك التحاليل انا اللي درتهم، فاش جيت عاودت سولته قلت لي شوف ودكتور راه ما عندي حتى حاجة في الوالدة، قال لي شوف الدريه ما قواتش معانا، قلت له علاش ما تقواش معاك وهي هبطت على رجليها، ما هبطتش في ال paillasse، هبطت على رجليها وكركمناها وكمسكينه في المنطقة وهبطت على رجليها، وانا شتا قلت لك هبطت على رجليها، انا اللي جيت معاها وخلصناها كاش، حطينا الفلوس في البيرو وخلصناها وقلنا لها الفلوس وقال لنا غديروا تحليله، قلنا لها نديروها، وفاش طلعنا قالوا الدريه القرعة، قلنا لها واخا ماشي مشكل ولكن قول لنا السيدة واش ميته ولا حيه، قال لك واخا غير صبروا بلاتي وغنشوفوا السيدة، وهاد السيدة ماتت واقيلا فاش دخلت تولد، اقسم لك بالله فاش دخلت تولد ماتت، وهاد الدريه ماتت، عيطت لامها ما كانتش معايا، جيت معاها انا واختها، فاش جات امها حسات، عرفتي امها حسات، قالت لي بنتي ميته، قلت لها لا خالتي ما ميتاش، وخلاو ليها وليدها، وسواي شكون غيقابلو، وسواي شكون غيقابلو، والفلوس خداوها والسيدة قتلوها. بغينا دابا تنطالبوا من المغاربة، تنطالبوا من الشعب، بغينا نعرفوا علاش الدريه ماتت، علاش حيدوا لها الرحم ديالها، الرحم ما عندهاش فيه ال cancer، الرحم ما فيهش المرض، الرحم ما عرفناش شنو فيه. بغينا دابا تنطالبوا، دابا جيتي عندنا خويا تنطالبوا منك الله يجازيك بخير، وانا نطلع معاك حتى الرباط عليك كوثر باش نعرف شنو فيها، شنو قتلها، علاش حيدوا لها الرحم، علاش حيدوا ليها، علاش قتلوها، قتلوها ماتت. انا عندنا ماتت انا، هذه امها، شوف اسيدي هذه امها، ما كنشوفش، قالوا لي يا بنتي انا غنطالب بحق بنتي، غنطالب بحق بنتي، ما كاين حتى واحد، بغينا معاهم نهضروا ما كاينش حتى واحد، بغينا معاهم نهضروا ما بقيناش معاهم نهضروا، ما كاينش، كاينه غير مرات ال ménage هي اللي كاينه، داو لينا اختي باقا صغيرة ومشات، قتلوها هاد الناس، هاد الناس داروا خطأ طبي، الدريه ما عندها مرض خايب، ما كداوي عند الوالدة، ما كداوي حتى شي حاجة، ها صوتها، ها صوت كوثر، ها صوتها، قتلوها عباد الله، راه داروا خطأ طبي، راه ما لقينا حتى مسؤول، ما لقينا لا طبيب لا والو، ما لقينا حتى شي حاجة، مسؤول ما لقيناه، عاش الملك، بغيت نشوف اختي علاش ماتت وباقا صغيرة عندها غير 30، هذا 30 عام والده وعندها مرض، ما عندها ميكرو، ما عندها حتى شي حاجة، ما كتعالج حتى شي مرض، ما كتعالج غير التحاليل، دينا 3 كلينيكات، ما عندها حتى حاجة، امها ما كتشوفش اختي، امها هي ماماها ما كتشوفش، امها هي اللي كتقابلها، هي اللي كتقابلها، راه الناس راه ما شفنا طبيب وما شفنا مسؤول وما شفنا في العملية، ومولات ال ménage هي اللي كاينه، وهي اللي شفنا هنا مولات ال ménage. هاد السيدة في حاله هستيريه، السيدة في حاله هستيريه، السيدة في حاله هستيريه، السيدة في حاله هستيريه، ماتت وقتلوها اختي، واختي ماتت، اختي عندها 30 عام، الله يرحمها، الله يرحمها. اسمعوا معايا، اسمعوا معايا، ماشي مغاربة هاد السيدة، الناس ما صابرينش، الناس ما صابرينش، الناس ما صابرينش. شوف شو على حالها، شو على حالها، شو على حالها، شو على حالها، شوفوا على حالها، شوفوا على حالها، شوفوا على حالها. قلت لها نصورك اختي، وصورت اختي وقالت لي انا غنهبط، قولي لي ما العار ما تفوتوش فيا ربع ساعة، وخلاوها 6 سوايع، 6 سوايع، وفاش ماتت قولوا لينا ماتت، باش حيدتوا الوالدة قولوا حيدتوا الوالدة، باش قتلتوها قولوا قتلتوها، عاد عيطت لامها جات وامها شافت. كلشي عينا. وجات امها وقالت لي، قالت لي بنيتي، بنتي واقيلا ميته، حسات قالت لي ميته. وبينا غنشوفوا الوالدة وكوثر وفاش هضرت معاها وعرفتي اش قالت لي مسكينه؟ قالت لي انا غنهبط نولد وغنطلع ولبسي لي لبنتي جوج لباسي. قلت لها واخا. بنتها تزادت، قال كنديروها في القلعة دابا. تكلفوا بالدريه، نتكلفوا ببنتها. بقات بنتها، حنا بغينا بنتها وبغيناها حتى هي. كنا بغيناها. خلصت هو الاول، خلصنا هو الاول، وقفنا هنا خلصنا، طلعوا عطاونا ال chambre، ماشي ما عطاوناش، عطاونا ال chambre، بركنا هبطوا. وشوف اللي كذبت عليك وهاد العواش نطر على ولادي بربعه. عرفتي اختها معايا، عرفتي اش قالت لينا؟ جات حيدت لها حوايجها ياك ولبستها هذيك وحزمت لها انا من اللور. فاش حزمت لها دوك الحزامات قالت لها صافي حيدي لبسي حوايجك. كان علينا فاش قالت لنا حيدوا لبسي حوايجك نهبطوها لدوها، ما نعاودوش نرجعوها نهبطوها. ربي حس بيها وعاود لها حيد لها التكات مسكينه. يلاه غتنعس، الله يلك يا هذيك اللي وقفت عليها، يلاه غتنعس مسكينه هوب. وتقول لها نوضي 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 نوضي. قالت لها غتولدي. قلت لها اختي بلاتي، تقول لها غنمشي حاجة للطواليت وغنمشي. قلت لها واخا سير للطواليت، قالت لي نمشي للطواليت. قلت لها سير للطواليت اختي. وتقول لي اختي الشكاره ديالها في ظهرك، وهي كوتة الشكاره راه في ظهري، والله ما نفرط فيها، وهي والله ما نفرط فيها. سمعتها كوثر ولبست لدارها، قلت غيدوها لك وهاك داوك انتي، انت اللي داوك ماشي الصنداله كوثر. وطلعت لك الصليديله وجمعت لك حويجاتك وحويجاتك، والله ما يديهم لك شي واحد، غنحطهم لك كوثر. شوف كوثر حويجاتك غنخبيهم لك كوثر، حوايجك كوثر والوالدة حيدوها لك. حنا ماشي حنا ما بغينا تنعرفوها باش ماتت. حنا ما بغيناش، حنا ما بغيناش، حنا ما بغيناهاش تدفن، ما بغيناش ندفنوها تنعرفوها باش ماتت بعدا. يعني واش خطا طبي ولا شي حاجة؟ لا هو خطأ طبي، مليون في المية خطأ طبي. حنا دابا ملي قلنا ليه عطينا ال dossier قالنا نعطيوه لكم تشوفوه ولكن ما تصوروش. يقول لي الطبيب خرج من هنا، قول لي بحال، قول لي الطبيب زاد من خرج وزاد الطبيب زاد، الطبيب زاد الخاويه هذيك ما زاد، الطبيب زاد عندها خرج الخاويه، الطبيب زاد من هنا خرج الطبيب ومشى. باش سمعتو انا قلت له دكتور انا راه قول لي، قال لي ما عندي ما ندير. انا اللي كنت معاه حضر كلشي. تبع الطبيب قلت لي دكتور انا قول لي شنو عندها هنا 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 هنا، هاد الباطل كنت تهضر، قال لي ما عندي ما ندير لها. ماتت. دخل قالوا طبيبه، والطبيب اللي ولدها وهذيك طبيب. قال لكم اذا خوتي المغاربة سمعتوا هاد الناس، العائلة كاملة واقفة هنا في الباب، راه كلشي واقف في الباب هنا. كارثة كل ما تحمل كلمة معنى. مصحه معروفة في وسط المدينة هنا ارتكبت مجزرة، اقول مجزرة بحق المرحومة الضحية الله يرحمها. تحاليل ما درناهمش، درناهم في بلاصة اخرى، خرجوا لينا مزيانين التحاليل، كلهم تحاليل مزيانين. كلهم يعطوهم ليكم، كلهم تحاليل مزيانين، درناهم في بلاصة اخرى، كلهم تحاليل درناهم في بلاصة اخرى، كلهم مزيانين. كنت معها تدار التحاليل، ما عندها لا cancer لا والو، ما عندهاش المرض الخايب، لا ما عندهاش، لا لا الدريه ما عندها حتى حاجة. كان اوطيل وداروا كنيني، قال لك واحد السيدة قالت لي الناس ديما قال لك واقعين مشاكل. حنا بغينا حق اختنا، حنا اولا وثانيا بغينا حق اختنا، بغينا نعرفوها باش ماتت. هذا الشيء علاش عيطنا لكم، بغينا نطالبوا باش ماتت. الله يجازيك بخير، بغينا نعرفوها باش ماتت، بغينا نعرفوا السيدة هبطت تضحك، هبطت تضحك، اقسم لك بالله لا تضحك. والدريه فاش هبطنا لقينا السيدة ماتت، ما مريضه، ما فيها سخانه، ما فيها حتى شي حاجة، ما عندها تقول tension برنامج مزيان، ما عندها السكر، ما عندها لا diabétique لا قلب لا حتى حاجة. الدريه مزيانه، تحاليل مزيانين، كلشي مزيان. قال لك دير هذيك التحليله، قال لك ديال الاولى درنا. فاش هبطنا قال لك غتحيدوا الوالدة، قلنا لها علاش غتحيد لها الوالدة؟ قال لك الدريه دخلت في نزيف كبير. فاش جابوا الدم قال لك احنا درنا لها الدم، فاش رجعنا قال لك بخير، شوية قالنا الدريه ماشي بخير. عمرك تعال تدخل لك الدماغ هادي، ها تقول دخلنا قلنا ليه دكتور الدريه زدتها الدم، قال لي الدريه بخير. فاش طلعنا رجعنا قال لي الدريه الله يرحمها، يلا دخلوا على عقلكم هادي الدريه الله يرحمها. قلت له شنو تتقول؟ قال لك الدريه الله يرحمها ماتت، ما عندي ما ندير لكم، الله يصبركم الله يصبركم. وانا سمعت القران تيتقرا صافي عرفتها ماتت.